صفاته الحميدة وسجاياه الكريمة جعلت منه مثالا طيبا للخلق الرفيع الذي استحوذ على القلوب والمشاعر لكل من عرفه وجالسه بابتسامته المشرقة وعذوبة كلماته وكرم أخلاقه. أول واحد عرفته بالدير سجاد، فكان سجاد الصديق الصدوق الوفي اللي ما ينطي بصاحبه. يعني بقد ما حكيت على سجاد الناس والله تقول شو القضية مرتضى، ما حد مستشهد له واحد، ما حد. والمشكلة اللي مسويه سجاد إلي ما مسوي واحد لصاحبه، أبد ما مسوي واحد لصاحبه. يعني أنا عندي مشكلة ونايم بالبيت ما أقدر أطلع، سجاد من الصبح بالسبعة العلاقة مال المسواق أحطها بالباب وإحنا ما ندري. تجي أمي تبكي تقول لي مرتضى شنو هذا سجاد؟ أبوي متعجب، عمامي متعجبين. يعني سجاد هواي بيه شغلات، هواي بيه شغلات، أبو فزعة للغريب وللجريب ما له علاقة، للمعتاز. مساء نواه الحج عن عوائلك ونساء اجت بالفاتحة تلطم وتبكي تقول كان معيشنا، أنا أقرب أصدقائه ما يدري، يعني هاي تطري وهاي ما تدري. هو هذا عنوان الرجل. فسجاد يعني قلت لك ببداية الحديث يعني أعجز عن وصفه، ومو بس أنا خسرته. يعني هسه أنا أتكلم كودا الإعلام متوجه لي ومن أقرأ يعني الناس تسمع وأكو مشاهدات باليوتيوب كما تعلم. أكو أصدقاء بالمنطقة ما حد يعرفهم بمنطقة سجاد لحد الآن العبرة مكسرة بصدورهم. هواي ناس يعني هاي منطقة شباب يعني كان راسم الابتسامة عليهم بأفراحهم بأحزانهم. سجاد بكل جانب ترك بصمة. بالخدمة الحسينية سجاد تلقى بالمشاية حافي لما المشاية مال البصرة تخلص سجاد حافي بالموكب من 6 الصبح ل7 بالليل. وحتى الزوار عرفته سجاد من طبعه يعني حتى بالخدمة يفرح الزاير، من يجي للزاير يشوف قوش اللي قدام ما تروح لو مو متغدي. فسجاد بكل مجال ترك بصمة. كان شقاوي هاي مثلا هسه قاعدين احنا عند الصاحبه يقول له راح ابوج مرتضى، يقول لي مرتضى اذا استشهد ايش قد تلبس علي اسود؟ ايش قد تحزن علي؟ شو تسوي؟ واقول له سجاد لا تقول هيك، يعني ظل يتعمد حتى بالشارع. وهو كان يعني متيقن يستشهد لان هو مثل ما تفضل الحاج جاد بعمله، مخلص وعنده غيره وعنده علاقه باهل البيت، لذلك هو يعني استشهد مبكرا وخسرناه. تجده مبتشرا فرحا عند انطلاق العمليات والاشتباك مع العدو من خلال الأهازيج التي ينشدها والشعر الحماسي الذي يردده بين المقاتلين، فله دور مهم في رص الصفوف وأثر واضح في رفع الروح المعنوية لدى المجاهدين. بتاريخ 14 من كانون الثاني عام 2016 ودع الشهيد سجاد هذه الدنيا بعد أن خط اسمه بأحرف من نور في سجل الخالدين، وشيعته مدينة الدير تشييعا مهيبا تاركا خلفه دموعا جارية وقلوبا منكسرة وحسرة في صدور محبيه. أنا معلم على الشوغة الدلالي، أنا معلم على الشوغة الدلالي، ما مرت سنة وما شيعت غالي، ما مرت سنة وما شيعت غالي. أنا وياي البواج ولام والأسود قام يحلالي، أنا وياي البواج ولام والأسود قام يحلالي. علي من حقه وين فاقد في جصباي،
فاقد صاحبي الما حط ببالي، فاقد صاحبي الما حط ببالي، صرت الغاضرية خلافهم يا عيد، صايم راح اظل غايب هلالي، صايم راح اظل لن غايب هلالي. لم يتهيب صعود الجبال بل ارتقى القمم وشحذ الهمم ليكون أهزوجة يترنم بها الشعراء. وماذا يقول الشعر إن نطق الدم؟ هذا مخزنه من قضى ولاقاه، هسه جابها بالحسين وجاب اللي وياه بالمعركه يقول قضى لبى وعركهم بيده. هذا مخزنه من قضى ولاقاه بيده وما لقى ظهره، هذا مخزنه من قضى ولاقاه بيده وما لقى ظهره. يا الجيد عليك اليوم، عليك اليوم بدليل مخزن الحسره، اخ وياهم عقب طول بطول، الجيد وياهم عقب طول بطول، الشاهد جهلته بصدره وياهم عقب طول بطول، الشاهد جهلته بصدره ولاقاهم بيد الشاهد، هذا المبدأ لاقاهم بيد الشاهد.